الممثل هشام الوالي، الاخ ديال الفنان رشيد الوالي، تزاد عنده وليد الله يكمل عليه بالخير، ولكن كلشي على الطريقة كيفاش كيعامل مراته. نخليكم مع الفيديو. ديال الغالية لمياء اللي مسكينه، الله يسمح لنا من حقها. وانا بصح والله العظيم الكلمة ديال الله يسمح لنا من حق الوالدين، une fois كتشوف المدام ديالك كتدخل وكتشوف داك التماره كتقول واو الله يسمح لنا من حق الوالدين. بصح عشنا واحد اللحظات شوية عصيبة لانها من بعد عملية قيصرية، والحمد لله محمد غالي غادي يخرج غيلقى ماماه منورة وزويونه وفنيونه. ياك دابا ça va شوية؟ ça va الحمد لله، دازت كلشي بخير، دازت الامور. وانا كنشكر كاع اللي جاو عندي واللي هناوني في التليفون، و merci beaucoup سلطانه. كنقول ليه بلي انا فرحانة حيت الغالي جا كيشبه ليه، لان انا جوج بنيتات وهذا فوتوكوبي بابا. suis très.